ولك انت اكبر، انت اكبر صايم الصايم، يا يهودي يا عبد اليهود. انت لا تصوم وبحث، انت لا تصوم وكلك انت بحث، وانت لا قانون اللي يفيد، وانت احنا شرابة عرق. وين نروح؟ السعر ب5.5. اريده من المالكي يسوي 1.75. اريد الويسكي، واريد من الويسكي اريده ب3. يلا هوس هوس هوس. يلا يلا. ها ها كبير شامت عرق وصعدنا، كبير شامت عرق ونزلنا، كبير شامت عرق ونزلنا، كبير شامت عرق ونزلنا. زين استاذ انت غير تردون عليه. ها طالب ايه طالب. يلا طبعا. طالب طالب اريد هنا هنا. العرق يرخص. ايه. والشرب يرخص. ايه. واريد ديمقراطية. ايه. واريد كل واحد ويا واحد، ولا مو ويا واحدة، اريد كل واحد ويا فرد. دخل بالتموينيه، بالتموينيه يوزعونها للمواطن. بس بس بس. يوزعون لك كل واحد بطل عرق. هو جاء العرق يقول لي بو هذه وزعات تموينيه. انا عليه اوصل صوتك للانترنت. اقول لك ملاهي ملاهي ملاهي. يعني تعطيني 5000 اوزع لك التموينيه؟ يلا روح، هذا على العرق يحكي. اريد العرق يرخص، واريد كل جدي يمه مواطنه، مو الامريكان كل واحد مجند يمه. ايه. اريد كل واحد يمه وحده، كل واحد يمه وحده. العرق مروح. ايه اوف، مو كل من جدي مو امريكي يمه وحده، لا لا يمه وحده، لا يمه فرخين فرخين. ايه فرخين. يعني انت طالع. اذا ما.